السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله رب بخير. طبعا كل عام وانتم بخير وعيد مبارك ان شاء الله على الجميع، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة. طبعا اليوم عندي تصوير، راح اروح صاحبي محمد السفير، خليكم من ال vlog. عمي رجع الصيف، رجع، شوف الحر عمي. هاي عيد والعالم كلها بالبيوت، الشارع فارغ، بس شوفوا الشارع شلون فارغ، ما بي سيارات قليلة. عمي عيد، العالم تعبانة. بس شوفوا التقنيات، شوفوا التوك توك دي يغسلوها، بس مقلوبة التوك توك، شلون قلبها، شلون وقفها، والله ما اعرف. شايف لكم هيجي سفير نيوز يخابر ملتي بالمكالمات. ابى احكي لي شنو الحال، يعني هم حارة وهم مشغل لي مباردة، والله ما اعرف. الدنيا ثلج ومشغل لي مباردة. عمي على ولا طلعت مباراة. سفير نيوز، بالعافية والله العظيم، وبالعافية على الجهاز الجديد وبالعافية على الشاشة الجديدة. حبايبي، مثل ما قلت لكم، اليوم عندنا تصوير فيلم، وهسه راح ناخذ المشاهد مال الفيلم. هذا محمد سعد مودي راح شوي ويجي. والله ليث انت فد عيب عليك، راويني وجهك، راويني وجهك. قاعد وانا بس ما وانا بس هذا بين. والله انت فد عيب عليك، كلش عيب عليك. والله انت عيب عليك انت ما انت ابو بواري، ابو بواري. بعدين احكي وياك، مو بالبث. قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير، ايامكم سعيده، كل عام وانتم بخير، صحه وسلامه، ان شاء الله ال vlog يعجبكم. يا vlog عمي، يعني احنا بدنا نصور عشان فتح لنا بث. من البارد نفسي هاي قدام العالم، من البارد انت. دق تليفونك. ما النيوز ما يقعد، ما يقعد النيوز. عندنا فكره. خدمتك انا على بالي، شو تريد هسه؟ اعطيك فكره، شو تريد فكره؟ والله دا نصور فكره. انت طالع؟ ها. لا ما صورت انا فكرتي، لا. والله انا نفسه، والله نفسه. يعني مال ملابس؟ مال حلم. والله مال ملابس وياك مباوع الكنتور. مال حلم يا تبع الملابس بطاشره. وحلم وحقق. شو بقى الملابس؟ نايم واني نايم وش اسمه يطلع حلم والله. يابا مع النقاشات مالتهم غير تعب، بعد يشوف الكاميرا. لا معود يصدق. المشاهد مال اللي صورناها. شباب، قال راح اروح اسد البث شوي، طلعنا من البث راسا فتح البث وهذا. طبعا هسه بعد المعاناة طلع الفلتر مال CapCut. طبعا هسه بعد المعاناة والتعب، يا تعب، يعني هو فد شي كلش بسيط، حيطلع فيلم 3 دقائق هيك، فيلم قصير يعني، بس بيه رسالة حلوة. في فكره اكثر من التصوير. اي، راح تشوفوه على اليوتيوب. وعيد مبارك. رمضان كريم. عيد عيد. كريم كريم. عافية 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 بحمودي. بس شوف الخرابيط مال التصوير، لان كنا هنا نصور وكلش هوس الغرفة. طبعا الحمد لله والشكر، طبعا هسه صورنا الفيلم والسكتش، خلصنا تصوير، بس احكوا لي الحر رجع، رجع الحر. بوخة بوخة، هاي البوخة علم، والله علم ابو التوك توك، علم ابو التوك توك وردة. بالدراجات. انا ايه. اخذك نروح نشتري. يلا ما يخالف. والله. هاي هلا، شلونكم؟ طبعا شوفوا السياقة واسمعوا، طبعا الصراحة السياقة كلش حلوة، يعني سعيدة. ابو التوك توك علم، ايه، ما اخاف انا حبيبي، ما اخاف. انت اكيد؟ ايه. والله؟ تقلب يعني صدق. لا متعلق صدق يا معود. اول انا يابا اليوم رحم الله والديك. تعبنا تعبنا. ها، وين وين؟ ترى محمد سايق سايق يعني. وحبايبي، هسه دا اشتغل مونتاج مال سكتش الكوميدي، يعني بعدني ما بخلص بيه، يعني بقى شوية يخلص. بس شوفوا شوفوا. حطه بجيبه 10000 4000 دولار، اجي جيبه فوقي، افتح حلقه، افتح حلقه واطلب له شاي قلبه يسمى جاموسه وياه يشوف القاه لك. طبعا اللي ما شاف السكتش خليه يروح يشوفه، لان بيتحشيش فوق. وهاي قلبتها هيك 1500 من 400 واحد. شلونك؟ اقول لك ضغي، عندك نفاضة؟ هاي النفاضه، ما تشوفها قدامك؟ طبعا صارت ساعة بال4 الفجر ولحد الآن بعدني ما نايم. نشتغل مونتاج، شوفوها بال4 ودقيقتين، يعني بقت لمسات أخيرة ويكمل المونتاج إن شاء الله، ما بقى شيء. من الأخير طفيت، صارت ساعة بال5 وبعدني دا اشتغل، بس خلص الفيديو الحمد لله. يلا يابا، خلينا نسوي له تصدير بعد، تعبنا. بس شوفوا شوفوا، السكتشات لازم بيها هيك شغل يعني شوية. اتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا المقطع، شوفوه موجود بقناتي نزل، لان هذا ال vlog حينزل ورا المقطع. بس راح نسوي له تصدير لان كلش تعبنا، طفيت. يلا، ايش قد تحمل؟ ايش قد اضوج من هيك تحمل؟ 4K، وحتى الفيديوهات 4K. طيب، export. طبعا حبايبي، أنا المقاطع مالتي اكثريتها يعني بدقة 4K، يعني هي بالاعدادات بالجودة مال الفيديو من تطبون يطلع 2000، 2400 يمكن هي مال 4K، يعني هي من الجودة مال يوتيوب 4K مالتي اكثريتها، يعني مو full HD، كلها 4K مقاطع عمي. بس ال 4K مشكلته يتأخر، يعني الوقت مالته مال تحميل يتأخر. هسه هذا طول المقطع دقيقتين ونص، راح يتأخر نص ساعة، ساعة، هو كله دقيقتين. طبعا الحمد لله هسه كمل التصدير وصارت ساعة 5:30. ما راح انام، راح اتريق وانام. فشنو، راح اروح اجيب كاهي واجي. طبعا هسه جبت ريوق مثل ما جاي تشوفون، كاهي وصمون. وشوفوا لي شلون نفخت قال الكاهي. هسه اخلي الشيرة فوقه. طبعا حطيت الشيرة فوق الكاهي وسويت بيض وهذا الشاي، شاي احبه مهين، بدون هيل ما يسوى شي. طبعا هسه الفيديو كمل والطين نشر، روح نشر. طبعا الدنيا جاي تمطر مثل ما جاي تشوفون. طبعا استوني قعدت من النوم وكلش تعبان. اريد تكتبوا لي بالتعليقات سمنان لا ضعفان، هذه ما ادري، اكتبوا لي بالتعليقات، اذا سمنان قولوا لي سمنان، واذا ضعفان قولوا لي ضعفان. طبعا الصراحه كنت ملتزم بال diet صار لي 5 اشهر تقريبا، وضربت ال diet شهر ونص الى شهرين تقريبا. فشو تقول، انا ارجع له لو ابقى هيك؟ يعني هسه انا ضارب الاكل، اكل اي شيء، حلويات وهذني الامور، فما ادري، حاير ارجع لل diet ابقى هيجي، ما ادري. بس عمي فرق كبير من سوى ال diet، يعني براحه بالمشي، بالطلعه، بالملابس، يعني كلش فرق من انت وزنك عالي وتسوي diet وتنزله، كلش فرق راح تشوف. انا هذا الشيء جربته وحسيت بهذا الشيء. اذا تشوفون وزنكم عالي سووا diet، لا تيأسون او تقولون ها هي، يعني التزموا. راح تواجهون معاناة طبعا، اول اسبوع راح شوية تزاغلون بالاكل، يعني راح تاكلون وهيجي، وها راح تجيكم دوخة بالبداية، بس بالبداية اول اسبوع اسبوعين بس، وراها اصلا انتم الاكل راح تقومون ما تقبلوا. يعني انا بايام ال diet البيبسي اكرهها، الحلويات اكرهها، ما احبها ابد، يعني حتى الاكل مالتي صار كلش قليل. طبعا انا اسف، بال vlog السابق وعدتكم ان ال vlog راح اطلع واسوي لكم شغلات بيه غريبة، بس اسف، صارت ظروف، يعني صار تصوير وما لحقت اصور. واسف طبعا على تاخير تنزيل ال vlog هذا، لان نزلت قبله مشهد وسكتش كوميدي، فاسف على التاخير يعني. وكل عادة لازم اشتغل لكم مونتاج، لازم مونتاج وثاب، يعني هاي لازم. بس اريد اعرف شو كنت اجيبك. هاي طبعا يطلع ساعة فد اربع شدات، خمسة، بس شنو عمي. طبعا هن هذني اغلى شيء بالعالم، هن هذني كاميرات السينما، لان بها مواصفات تختلف عن الكاميرات العادية، ومنها شركة الكانون وشركة اري الالمانية، يعني بها هواي شركات ومن تفاصيل. بس هي الملحقات مالتها هواي، يعني لازم هواي تشتري monitor وهذن السوالف كلهن لازم تشتريهن يلا تقدر تسوي. حبايبي، الى هنا نوصل الى نهاية هذا ال vlog البسيط. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. احبكم، مع السلامة.